وكانت الأولى من موسى فتراث موسى را نسيانا الرام في دنقافتي جيبو فانطلقا أكسما ولي رقطين جي إذا غلام مجعات كتن دفاني يلعب مع الكلمان أجول له وجين تباتو جي فأخذ الخدر قدرت مديمة قبي جي براسي متى ساتي من أعلاه متى قرأ متى لقبا قبيتما فاقتلع رأسه بيده متى لقوقي إذا فاقتلع جيشون لقوقي فودي بيده هركزاتين فقال موسى نجين قتلت نفسا لبجير تارجيا زكية لبو الكلين من الجيسين جيني غير نفس زكية لبو الكلين بغير نفس لبو الجيس ملتي سلا لبو نما جيسي سنين خفل على أساسا فجيسان جاني أتنا من الجيسين خواتك كنا جيتاو لبو نما جيب تاجير الناس قال الخدر قدر نجيني ألم أقل لك نمنا سنجين جرو إنك لن تستطيع أتندن ديسو معي صبرا ناوجوب ستيري وندن ديسو جمتاي سنجين جرو فانطلقا أكسن ديما نماس حتى إذا أتيا أهل قرية ورغند تقول دفنجيري استطعما أهلها استطعما قوقونو كنا إذن نبلشادا أجنجي آلها ورغند سنيتين فابو غند جلاتي ديدي أن يضيفوهما كيس ميسو دني أقبو بلشنجي ووجدا بها جدارا غند مسر كيسا غنمت جدارا داقو مناتا قواركنجي يريد أن ينقض جنان خدياتي جاي ينقض جيكورتي قال الخدر بيده قال الخدر بيدي خدر القوساتين أكنا قدي أكنا أتشي شاري جيبو فاقامو قلتابي جيبو كردي فقال له موسى نجيني لو شئت يا خدر سلافيتي جيني اتخذت علي أجرا جرخنا رانت نخولي رافدت جيني إسانو إده نخيس ميسود دني أقبون ملجني منامانا بلاشت القبدي في سلار المبلتا قال يريد جيني فأرى جدارا يريد جيني أبني فداسا يريد خفيد أن يقض جيكو جيسا أدياتي يدني مسرة إراداتني وصفمتي جماعاتني أي وصفمني دنديز تسبيحان قوتي مين دنديز ما تجرى ركون قال الخدر خدر نجيني هذا فراق بيني وبينك هذا هنولا لما خنجيني هذا يرون منابتتن فراق بيني وبينك جيني غرغر بوخيا في خيتي تجدوا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لا تصاحبني جيني قد بلغت من لدني ما جنگ قرآن جي رواية ثاني في قرآن كندت الدبابة أجبودي ميبقابو أما السفينة أمو دونيني أولا رابقا سجيني فكانت لمساكينة مسكينة جيني وكان ملك يأخذ كل سفينة وكان وراءه ملك جيسا أسبود موتجة قوت فمتا ظالمي يأخذ كل سفينة كسفيدوني وندبورتو غصبا سامن شاني تنامون مت أولا رافوده تنبرتي دي ستنعيب كبتيتي تنفيه چچبتو راجاني دي سنيفي سفينان تاماتي تنافين كسبوري لكيفت جين وتجرو فسوت وقالوا في حاريا بورتيت من تنچبتو دجيدي سي برافتا جرنول ملن نفوده سنيس تولتول متين كرانا من لكيجين مجان جتيتي خيسالوك سمو كافر جين مجانكم هذا أبارة جديد درروتا جين تنافو أكل والدين لبودا جزء لا يخرر رامي سنو يا داين دررا دررا ربود شفي تو نم دباو لجي ورا سلا غام شفي نما تيتو سلا خرب شفي نما غرو بيت يا دررا نم جري يار تو ها كفي جد بلال ما يقول ليلا نرجع مودي تدي متعنا بيها أما فريق كيف يرجع ربي رب اللي سيجرا خدر نبي ونبي من جواب ها مالك عبد الصالح رجل صالح بالباغاري لمن نبي متي موسى نبي مي هاي سنر ربي يكون أكمل نبي تو دلوا محمد موسى نبي أكثر كره جيبو غندمو كان الغلامين يتيمين في المدينة
ها وكان تحته كنز لهما دابسا يتامى لما جولن تقول أمرنا تنجر تندم تسوجر أبان ساري تجرا أشجلا واجرني كان سيدا أشجلا جرا زكيري يوني في أرمنا ودلائي بودنامي أشرا مني جينا بكسر قطتني ملكا قطتني تشيبود باغ قطتني جولن غامة جيسا أبرتو منو مجتمع ساري غنارة تاوية دي نوكبه بجيمبو كفاوي كمان لغي موندل هنره أكاسين نجايني بوري في أشتت دباني موسى داوي كسرين جيمبو كتوا فطور اللي أنا وكري تدوا دوبا قدير نبي جمع نبي يمت نبي جيدا قدير ما الدليل على نبوتي نبي يتورد دليل لما لجنان وما فعلته عن أمري جلا دلان دلقا عن أمري تجان دلقو تنجرو أمري يجي دلقو جرو ترك بيتين دلقو جرو أمري رب بيتين يجي دلقا نبي يغا وما فعلته ذلك عن أمري جي أنا أجي يا دلقو تنجرو أي رب بيتين دلقو جرو جي وهذا دليل على نبوته وراجع أنا نبي جيدا قدير منا بيجلا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم قدير نبي عبد السليم إيه غيبيني بيعاج موسى فتير كم وفطور اللي أنا ما أقدر بعدين فتير كم أنت غيبيني بيعاج إيه غيبيني بيعاج إلا من ارتدى من رسول جامر فلا يزور على غيب أحدا غيب سانم تقول لك ملت إلا من ارتدى من رسول من جنة ديملي إلا من ارتدى من رسول ما له دليل أقدرته قال رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول الله نيجي يرام الله موسى وي موسى كان يزر رب آرامته جي لو وجدنا نقابله جي لو صبر ودوم بسي خدير جلدي من قابسل حتى يقص علينا من أمرهما ilmi isaanii irraa akka nurratti odeeffamu silaa gartee hedduu dhooduu isaanii san agarraa jechuun isaan dalaguu hojii dalaganne. عن أبي موسى رضي الله عنه قال جاء رجل جاء رجل